Bonjour mes élèves, comment ça va? Je souhaite que vous êtes tous bien. Aujourd'hui, on va réviser les endroits. راح نراجع الأماكن اللي تعلمناها et comment on indique le chemin كيف إحنا مندل الطريق. On va apprendre une autre chose, les adjectifs possessifs وراح نتعلم إشي تاني اللي هو صفات الملكية. On commence. راح نبدأ. الأماكن اللي تعلمناها سابقا هم كانوا لو سينما اللي هي البيت مكان نروح فيه نحضر أفلام السينما. لو سينما كتير سهل. هون مكان المخبز اسمه لا بولونجري هو المخبز. هون مكان البريد، مكتب البريد هو لا بوست. تمام. طيب إذا كان عندي هون مثل هون مكتبة للقراءة فقط، بنسميها لا بيبليوتيك اللي هي المكتبة للقراءة. إذا كان عندي زي هيك مول، سوبر ماركت، شو بنسميه؟ لو سوبر مارشي. اوكي. طيب هلا كل السوق اسمه لو مارشي السوق. هون السوبر ماركت اسمه لو سوبر مارشي. مكتبة القراءة لا بيبليوتيك. أما إذا كانت المكتبة حكينا لا تشتري منها القرطاسية اسمها لا بابيتيري مكتبة لبيع القرطاسية. هلا المكان اللي بيروحوا بتناولوا فيه القهوة، المقهى، بنسميه لو كافيه اللي هو مكان اللي بيشربوا فيه القهوة. لو عندي مدرسة مثلا بنقول ليكول المدرسة. أعيدهم كمان مرة، ولو سمحتوا répétez après moi. عيدوا معي. السوق بأكمله بنسميه لو مارشي السوق. عندي سوبر ماركت بنسميه لو سوبر مارشي. السينما لو سينما، عادي نفس الشيء، لو سينما. المخبز لا بولونجري. مكتب البريد لا بوست. مكتبة للقراءة والمطالعة لا بيبليوتيك. اوكي. طيب هل هون المقهى لو كافيه. المدرسة ليكول. إذا عندي سال في المدرسة، غرفة، قاعة للحاسوب، بنسميها لا سال انفورماتيك. إذا عندي مكان ببيعوا فيه قرطاسية وأدوات للمدرسة بنسميه لا بابيتيري. أوكي. إذا عندي مطعم بنسميه لو ريستورون مطعم. بقال صغير، دكان صغيرة، بنسميها لابيسيري البقالة الصغيرة. كمان اتعلمنا كيف انديكي لشومان، نأشر، نوضح كيف الطريق، وكيف دوموندي لو شومان، نطلب الطريق. طريقة السؤال بنستخدمها لنسأل عن الطريق هي وي. بعدين حكينا معناها أين، وي أين يقع أو أين يكون، لو أو لا، والمكان. مثلا عندي هون مجموعة أماكن، لو مارشي السوق، لو سوبر مارشي، لو سينما إلى آخره. إذا بدي أحكي وي، هون باخد الأداة مع الاسم. وي لو مارشي، أين السوق، أو وي لو سوبر مارشي، أين السوبر ماركت، وي لو سينما، وي لا بيبليوتيك، وي لو كافيه.
هكذا. أما لما أدل على الطريق بحكي يا برجع بعيد لسوبر مارشي، السوبر ماركت A à gauche على اليسار، à droite على اليمين، tout droit دغري، à côté de le café بجنب الكافيه مثلا، devant le restaurant مقابل أمام المطعم، derrière l'école خلف المدرسة. أو بستخدم إني ما بحكي برجع بعيد اسم المكان، بحكي سي هو بكون يعني سي à droite على اليمين، c'est à gauche على اليسار، c'est tout droit دغري، c'est à côté du restaurant هو بجانب المطعم، c'est devant le café أمام الكافيه، c'est derrière le supermarché هو خلف السوبر ماركت. تمام، هذا كان الأشياء اللي تعلمناها بالحصص الماضية. اليوم رح نتعلم إشي جديد ومو جديد. إحنا سابقا تعلمنا مون وما ومي اللي هم كنا نعبر فيهم عن الأشياء اللي إحنا بنملكها المتكلم. اليوم رح نضيف إلهم ضمائر صفات الملكية للمخاطب وللغائب. Les adjectifs possessifs. Les adjectifs possessifs هم صفات الملكية. هلأ الاسم عندي 3 أنواع، إما nom masculin يعني اسم مذكر، nom féminin اسم مؤنث، nom au pluriel اسم في حالة الجمع. هدول الأشياء بتهمنا في اختيار الضمير. هلأ mon هي معناها لي، mon معناها لي، هي للملكية مثل ماي بالإنجليش، لكنها مون هاي المكونة من 3 حروف بتيجي قبل الاسم المذكر، قبل الاسم المفرد المذكر. لو كان أنا بدي أحكي عن إشي إنه إلي لكن هذا الإشي مؤنث رح أستخدم ما قم، ما قم ممحاتي، ممحاتي. لي معناها نفس الإشي لي ولكن تستخدم مع الاسم إيش؟ مؤنث. هون مذكر وهون جمع، اسم جمع، استخدمنا ما، شايفين؟ أما إذا كان عندي مجموعة كاية دفاتر آخرها في اس بتدل على الجمع، مي كاية، الأس هاي ما رح أقرأها في كلمة مي، نقرأها مي كاية دفاتري، مي كاية، كتير سهل مس. يعني إذا الإشي اللي بملكه أنا بحكي عن حالي وإشي بملكه كان مذكر بحكي مون ليفر كتابي، مون ستيلو قلمي. لو كان الإشي اللي بحكي عنه بملكه أنا مؤنث بستخدم مش مون، بستخدم ما قم، ما تغص، أشياء يعني للمؤنث، ما غاقل مسطرتي. طب إذا كان الإشي اللي بحكي عنه الجمع رح أحكي مي كاية دفاتري، مي ستيلو أقلامي، ما بهمني هون مذكر ولا مؤنث، المهم إنه جمع. طيب هلأ إذا كون بحكي الإشي اللي بحكي عنه مو إلي إلك، مخاطب، أنا عم بخاطب واحد عم بحكي معه، بطلع وجهي بوجهه، فبقول إذا كان الإشي مذكر تون لك، تون لك، تون لك، تون جين يعني جينزك، بنطلونك الجينز. تا شوميز إذا كانت حكي نفس الطريقة، مون كانت لا إلي، تون نغير بس الأم لتي، تون لك. إذا كان مذكر تا، شوف غيرنا الأم لتي، تا لك لكنه مؤنث، تا شوميز قميصك، تا شوميز قميصك. تي شوست لأنها هون آخرها في اس جمع، اس بتدل على الجمع، تي شوست جراباتك. هلأ إذا كان عم بحكي عن واحد له الغائب، بحكي عن شخص غائب، بحكي سون بابا أبوه، سون بابا أبوه، إذن هاي معناها له، سون بابا والده أبوه، سا مامون والدته أمه، استخدمت للمؤنث سا، نفس الإشي، بدل الأم هحط اس إذا كان للغائب، بدل الأم رح أحط تي إذا كان للمخاطب. هون
فيمينا sa maman أمها ses parents وهي في آخرها في اس كلمة parents وهي الوالدان يعني بتدل على الجمع ses parents يعني والداهم. هلا هون الاس في تي والاس في سي نفس الشيء ما راح نقرأها. تمام، ما راح نقرأها. إذا كتير سهل. إذا كان مذكر بنستخدم مون لي ما، كمان لي إذا كان مؤنث، مي أشياء إلي إذا كان جمع. تون مذكر للمخاطب لك، تا لك إذا كان بعديها مؤنث، تي لكم إذا كان الإشي اللي بنحكي عنه الاسم جمع. سون له للغائب إذا كان الإشي اللي بنحكي عنه اللي بنملكه مذكر، سا لها إذا كانت مؤنث، وسي إذا كان جمع. هلأ في عنا هون اكسرسيز تمرين رح نعمله سوا. remplace les articles بدل الأدوات. هلأ هون c'est un livre هذا كتاب، نبدل هاي الأداة ان بأحد الأدوات الموجودة اللي تعلمناها. c'est un livre هذا كتاب، بدي أبدلها مثلا وأحكي إنه هذا الكتاب إلي، فشو رح أستخدم؟ livre مذكر، livre مذكر ححكي c'est mon livre، إذا رح أحط mon، c'est mon livre. طيب هلا سيتون غاجل، شوفوا غاجل هون، غاجل المسطرة مؤنث فيمينا اجت قبليها اون، رح ابدل هاي اون واحط انها هاي المسطرة الي بدل مون رح استخدم ما لانه مؤنث وراها، سي ما غاجل. طيب سوسون دي ستيلو، شوفوا دايما المذكر النكرة بيجي قبله ان، مؤنث نكرة بيجي قبله اون، جمع نكرة بيجي قبلها دي. هاي الأداة للاسم اللي تسبق الاسم النكرة الجمع. سوسون دي ستيلو هدول هم أقلام حبر، هاي آخرها في اس معناته جمع وفي قبلها دي دلتني على الجمع، رح أختار مي، سوسون مي ستيلو هدول أقلامي. تمام. هلا التمرين اللي بعده fais comme les exemples en utilisant des mots que tu connais. اعمل مثل هدول الأمثلة باستخدام كلمات انت بتعرفها. هلا مثال هان رح أقرأه أنا c'est mon oncle، c'est mon oncle، oncle سهلة العم أو الخال، c'est mon oncle هذا عمي أو خالي. أوكي، لما أنا بحكي عن نفسي، طب لما بدي أخاطب واحد شو بقول له؟ c'est ton oncle هذا عمك أو خالك. لو واحد تاني ما بنعرفه بنحكي عنه، احنا بنحكي عنه غائب سي سون اونكل هذا عمه او خاله. تمام. هلا نيجي مثال تاني سي ما تونت هاي عمتي او خالتي، لانها بتخصني الي استخدمت ما. لو بتخصك انت بحكي لك سي تا تونت عمتك او خالتك. لو كانت عمة هالولد اللي بنحكي عنه سي سا تونت عمته أو خالته. طيب سوسون مي كوزان هدول أولاد عمي أولاد عمومتي، سوسون مي كوزان. أولاد عمومتك أنت سوسون تي كوزان، تي. لو كانوا أولاد عمه هو سوسون سي كوزان. كتير سهل. هلأ في عنا هون ثلاث أمثلة جديدة، فغير أخ، سور أخت، كاماراد زملاء. رح أعمل أنا مثال عليهم. سي مون فغير هذا أخي. طيب حأعملها هون سي مون فغير هذا أخي. سي تون فغير سي سون فغير. على مثال تاني بالنسبة لسور أخت، سي ما سور هاي أختي. سي تا سور أختك، سي سا سور أخته. طيب على كاماراد زملائي أو أصدقائي زملائي، ce sont mes camarades، ce sont tes camarades، ce sont ses camarades. Bien. هلا tu peux utiliser les dessins ci-dessous، بتقدر تستخدم، أنا عملت مثال من هون ومثال من الكتاب. هلا انتوا بتقدروا تعملوا نفس هذا الاشي على الأدوات الموجودة قدامكم بالصورة، نفس الأمثلة عليهم. هون في عندي كارتابل حقيبة، كارتابل. عندي هنا ستيلو
لا مش ستيلو، هذا بلا ستيلو، قلم حبر. ستيلو. عندي جوم، عندي كاية، عندي ليفغ كتاب، عندي هون كول، هاي مكتوب عليها بوات دو كول علبة صمغ، بوات دو كول. في عندي هون قلم رصاص كرايون، ضل اشي تاي كرايون. براية. طبعا هون عندي كلياتهم عندي مذكر ما عدا ايش، كلهم مذكر ما عدا قم. ما عدا قم، احنا تعلمنا زمان، علمتكم انه كل الكلمات الادوات المدرسة كانوا مذكر ما عدا قم وغيقل وتغس. هو ما في عندي ولا كلمة منهم موجودة غير القم، إذا كلهم مذكر ما عدا القم. 3 كلمات تعلمناهم بأدوات المدرسة كانوا مؤنث فيمينا: تغوس اللي هي المقلمة، غاقل اللي هي المسطرة، قم اللي هي المحاية. إذا كل الكلمات الموجودة قدامي مذكر ما عدا قم مؤنث. تمام، يعطيكم ألف عافية.